إخواني وأخواتي، أهلا وسهلا بكم في جولات مع نور. جولتنا اليوم ستكون من ثاني أكبر مركب تجاري في بلجيكا. أنا الآن أتواجد في الطابق الخامس، ونشاهد من هنا مشهد شامل لهذا الشارع التجاري الكبير، والذي يسمى بسيتي 2، يعني المدينة الثانية في بروكسل، ومساحته شاسعة جدا. هذا المول يتواجد في منتصف الشارع، وهو يبدأ من هنا وينتهي إلى نهاية هذا الشارع. لاكتشاف ما بداخل هذا المول ابقوا معنا. أهلا وسهلا بكم إخواني وأخواتي مجددا. سنبدأ جولتنا من الباب الرئيسي، يعني عاد ندخل من هنايا من الباب الرئيسي ديال المول، وسنبدأ رحلتنا. هذه لينوفاسيون أغلى مكازا في هذا المول هذا. يعني هي خاصة بالمجوهرات، الساعات الثمينة، العطور، يعني جميع أنواع العطور، ملابس للنساء. والساعات يعني الأثمنة ديالها، يعني الماركات، فيه لي مارك، كاين بوس، كاين تتراوح الأثمنة ديال الساعات ما بين 200 أورو، 200 أورو حتى 900 أورو. دابا غادي نطلعو الطابق الأول. وكما أشرت إخواني وأخواتي، فهذا المركز التجاري هو أكبر ثاني مركز تجاري المتواجد في بلجيكا. تأسس سنة 1902. هذا جناح خاص بالملابس، جميع أنواع الملابس، ملابس الرجال، النساء، أطفال. دابا يجدر الإشارة أن كما تلاحظون كاين تخفيضات للسولد رباخة، يعني ناقص 50% على المشتريات. وهي يعني هاد المكازا هادي يعني الثمن ديالها مرتفع نسبيا، يعني واخا كاين التخفيضات فهي تخفيضات لا غير ملموسة صراحة. يوجد إخواني وأخواتي في هذا المركز التجاري لافناك، مجازة ديال لافناك التي توجد في جميع أنحاء العالم، وتوجد في مدينة طنجة كذلك. وهي أكبر مجازة، أكبر مركز تجاري، أكبر جناح في هذا المركز التجاري، التي تقدر مساحته ب51 متر مربع. كاين 5 طوابق في هذا المركز التجاري، في هذا المول. الطابق السفلي يتواجد به
يعني خطوط المترو ترامات والمترو. يعني كاين أكثر من 100 مركز تجاري في هذا المول هذا، يعني هو كبير جدا. تجدر الإشارة كذلك إلى أن هذا المركز التجاري تعرض للاحتراق يعني كان هناك حريق كبير سنة 1969 راح ضحيتها ما يقارب 251 شخصا، ويعتبر هذا الحريق الأضخم في تاريخ بلجيكا. وقد شارك في إطفاء هذا الحريق ما يقارب 150 رجل إطفاء، وكان حريق مهول جدا. وأقيم بعد ذلك يوم للحداد الوطني لتخليد هذه الذكرى الحزينة. وقد يعني حديثا أقيمت عدة إصلاحات في هذا المركز التجاري، يعني هذه تقريبا سنة. قاموا بتجديد الأرضية وتحديث المحلات التجارية. دابا سنتوجه إخواني وأخواتي إلى غادي نشوفو شنو كاين في لافناك، غادي نشوفو شنو هي المنتجات ديالهم. سنكتشف معا ما هو الجديد وما هي المنتوجات المعروضة داخل هذا المتجر التجاري الذي يعني هو جميل جدا. يعني أنا أعتبره باستمرار أتردد عليه باستمرار لاكتشاف ما هو جديد بمجال الآليات الآلات الإلكترونية الحديثة، التلفازات وآلة التصوير. ويعني هذه آخر صيحات ديال التكنولوجيا كتخرج يعني في السابقة الأولى كتخرج في هذه المكاسة. هذه سيارة كهربائية والثمن ديالها 7290 أورو. هذه دراجة كهربائية كذلك. يعني دابا بلجيكا تتجه بأقصى سرعة نحو جميع المنتوجات الكهربائية، سيارات، دراجات هوائية كهربائية، هذه تروتينات كهربائية. الثمن ديالها تقريبا 800 أورو. ألعاب بلاي ستيشن، ألعاب إلكترونية، يوتيوب. ما
استحدث آخر صيحات ديال الصادرة في المجالات الأدبية تعرض هنا، يعني جميع يعني الكتب التي تصدر في طبعاتها الجديدة كتكون هنايا في هاد المكازا هادي، وهي كبيرة جدا. يعني دابا لاحظت بأنهم يعني هناك جناح مغلق يقومون بأعمال الصيانة، يعني النصف ديال هذا المتجر هذا مغلق لأجل أعمال الصيانة. هادو لي فيوز، هادو آلات ساعات إلكترونية فيوز، الألوان ديالهم كيتبدلو، يعني واحد النوع ديال الأمبيونس كاملة في القاعة. هادو التلفازات، آخر ما استحدث في مجال التلفازات اليوم سينما. فوالا غادي نتجهو للخروج، لأن النصف ديال هادو الساعات مونتر كونيكتي مع الجي اس ام. ملي كيخرج لك في الجي اس ام كتشوف ميساجات ديالك في الساعة، كتشوف تقدر تعمل لي زابي في الساعة، سبور، دقات القلب، آخر الساعات اليدوية الكونيكتي افيك لو جي اس ام. سنتجه إلى الخروج، جناح هذا جناح مقفل مغلق لأجل أعمال الصيانة. اليمك ديال الطبيعة، كاين كتب، كاين
ملابس ديال لي غوندوني هادو لترصد النجوم والأفلاك في السماء. ساعات جميلة جدا، الألوان تتغير. أشياء جميلة فعلا، أشياء جميلة تستحق nature et découverte. والآن إخواني وأخواتي نصل إلى نهاية جولتنا، وعاد نخرج من هذا المول. سيتي دو، غادي نخرجو من نهاية الشارع اللي كتخرجنا إلى وسط قلب مدينة بروكسل. وهنايا كنلاحظو هذا الطبق، أنا كنسميه الطبق ديال الكسكس المغربي، وجه على شكل طبق كبير جدا. هذا القلب ديال العاصمة البلجيكية. وقبل هنايا إخواني وأخواتي كان لأن أقيمت تغييرات عديدة هنايا. قبل من هذه كانت على شكل بيراميد مصري، أهرامات. دابا زولوه، عملوا هذا الطبق الكبير الذي لا أدري ما دوره في هذه الساحة الجميلة جدا، وهي قلب العاصمة البلجيكية. وعبارة عن طبق أو صحن طائر كبير. وإلى هنا